السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد العزيز. ففي الحلقة اللي فات تطرقنا على دراسة السيركوي دو شارج. اليوم ان شاء الله غادي ندرسو السيركوي دو ديماراج. فعلى بركة الله. فالسيركوي دو ديماراج هو واحد السيركوي اللي كيتحكم في الديماراج ديال الفيكول. سي ان موتور الكتريك اللي هو هذا اللي كيتسمى بان ديمارور. فهو اللي كي اكسيوني ان فولون موتور فيل بروكان موتور لو ديماراج. فخاصنا اليوم نعرفوا كيفاش كيخدم هذا الديمارور. فبعد ما حلينا هذا الموتور الكتريك اللي هو الديمارور، لقيناه كيحتوي على هاد لي كومبوزونت. فهاد لو ان كيتسمى لو ني دو ديمارور. هاد الثاني هذا كيتسمى بان بينيون لونسور. هاد الثالث هذا كيتسمى لاندوي. رابعا كيتسمى ب لي زاندكتور دو بويسونس ولا لي زاندكتور بوبيني. خامسا لو بورت بالي. سادسا سي ان رولي كونتاكتور. سابعا ان بالي ولا ان كارتير اريير. غادي نتطرقوا اولا غادي ندرسوا حاليا لو بينيون لونسور اي لاندوي اي لو رولي كونتاكتور. فهادو هما الاساس. نبداو لو بينيون لونسور. فلو بينيون لونسور هو هذا اللي مبين في الشكل. فهو كيحتوي على ان بينيون هكذا، هو هذا اللي كيبان هنا، و ان غو ليبر و ان غوسور دونغرينمون. فإلا كتلاحظوا هنا عندنا دي شون فران في هذا البينيون لونسور، فهما كي فاسيليتيو لونغرينمون ديالو مع الفولون موتور. هذا ما يخص البينيون لونسور. فغادي نزيد واحد الاضافه. فهاد لا غو ليبر كتعني فإلا هزينا مثلا البيكالا، ملي كان اكسيونيو لي بيدال فكتافونسي البيسيكليت ديالنا لقدام. فملي كنحبسو لونطرينمون ديال لي بيدال فكنلاحظوا ان البيسيكليت كتمشي لقدام ولا كتافونسي. هذا المعنى ديال لا غو ليبر. فملي كان اكسيونيو مثلا، ملي كان اكسيونيو هنا مثلا، فغادي يدور مع هذا. ملي غادي يحبس هذا غيولي اون غو ليبر هذا البينيون. نمشيو للرولي كونتاكتور. فالرولي كونتاكتور هو هذا. هذه هي لا فورشيت، هي هذه اللي شفنا هنا، هي هذه كتكون في لو غورج ديال البينيون لونسور. وهذا النوايو بلونجور كيكون في الداخل ديال هذا الرولي كونتاكتور، كيتسمى الرولي كونتاكتور او لا السولينويد. هذا هو الرسول دو غابيل ديال هذا ديال النوايو بلونجور. فبالنسبه للراكوردمون فهذا هو الرولي كونتاكتور، عليه دو بورن. فهاد لا بورن هادي هي اللي كيجي منها ليها لاكوز ديال لا باتري دو غروس سيكسيون. كيتسمى في لا بورن 30 كنلقاوها في الكتوبه ولا لي شيما الكتريك. فكتعني بلوس بيرمانون، ان بلوس جاي من الباتري ديريكتومون لهاد الكوس هذا. فهنا كنلاحظوا واحد البورن سميتو لا بورن 50. فهو ديال الديماراج، واللي كيجي ملي كنبيو نديماريو كيجي ان بلوس من تما من الكونتاك دالوماج، كيجي ديريكتومون لهنا ولا اترافير ان رولي. ما كيهمش. فهنا هاد الكوس هذا كيمشي لي زاندكتور بوبيني. هاد الشيء غنشوفوه من بعد. فلاندوي هو هذا المبين في الشكل. فكيحتوي على ان اكس ان رومبي ليكويدال. هاد لا رومبي ليكويدال عندها واحد الدور مهم في الديمارور. هنا كاين ان بوبيناج لداخل
et les collecteurs. دونك فهذه هي الشيما جلوبال ديال الديماغور. دونك فكيحتوي على قلنا على ان سولينويد ولا رولي كونتاكتور، fourchette, pignon lanceur, le nez de démarreur, après l'induit, la batterie. Donc غادي نشوفوا les éléments ديال هذا السولينويد. دونك فالسولينويد في الداخل ديالو ما هو الا عباره على دو بوبين. دونك فهاد لا بوبين هذه كتسمى بلا بوبين دو مانتيان، فكتكون عندها علاقه مع لا ماس كما كتشوفوا هنا. اما هاد الاخرى هذه فكتسمى لا بوبين دابيل ولا داتراكسيون. دونك ف لا بوبين ولا انغولمون في الاخير فهي من بوبين. دونك فهذه عندها علاقه مع هاد لابورن. دونك فهداك لو بورن اللي قلنا عنده علاقه مع لي زاندكتور بوبيني ابخي لا ماس اترافير لي كوليكتور. فهنا خاصكم تعرفوا بانه هنا فيه دي شاربون ولا دي بالي. دونك فكما كتلاحظوا داك لو بورن 30 وهذا اللي عنده علاقه مع لي زاندكتور بوبيني. فالداخل ديال الرولي كونتاكتور كاينين دو بورن هنا دو كوس ولا دو بورن. دونك فهنا عندنا هذا هو اللي كيجمع ما بين هذا الكوس وهذا باش يولي دوز ان كورون هنا ويمشي اترافير لي زاندكتور بوبيني باش يكريو لو شون مانيتيك. ابخي يدوز الكورون في هاد لي بوبين ديال هذا وغادي تونطرينا هذا الميكانيزم هذا. دونك ننتقلوا للبرانسيب دو فونكسيونمون ديال الديماغور. دونك في لا فاز الاولى ملي كنديروا مثلا كنبغيو نديماريو كيجي ان بلس هنا. قبل ما ندخلوا في لي ديتاي فكيجي ان بلس هنا هذا وكيكون ان اوتر بلس هنا. ها الكونتاكتور داليماج ملي كنبغيو ديماريو كيجي ان بلس هنا كيتاليمونطاو هاد لي دو بوبين. دونك هاد لا بوبين دو مانتيان كتاليمونطا كيجي لها بليس هنا مثلا كيرجع في لا ماس. وهنا لا بوبين دو تراكسيون كتكون عندها علاقه مع لي زاندكتور بوبيني عاد لا ماس. دونك فنسيت ما نقول لكم انه هاد لونغولمون دو مانتيان فلا ريزيستانس ديالو كتكون كبيره بارابور l'enroulement de traction. Donc la phase الثانية كيتكريا لو شون مانيتيك. فكما هو كما درسنا في الحلقات اللي فات la bobine parcourue par un courant crée un champ magnétique. Donc هاد لو champ magnétique كي attirer هاد الفورشيت. دونك الفورشيت عندها علاقه مع البينيون لونسور. دونك كيت افونسا هاد البينيون لونسور هذا. دونك في لا فاز الثالثه دونك فكنلاحظوا هنا تلاقاو هاد لي دو كونتاكت. دونك الا شفنا هنا مزيان فهنا جايه ان بلس وهنا جايه ان بلس. دونك فلونغولمون l'attraction ما بقاش alimenté. دونك فهاد l'enroulement de maintien هو اللي en service. دونك bien sûr هاد البليس هذا غادي يجي هنا من لا باتري يجي لي زاندكتور بوبيني à travers les collecteurs la masse. دونك فغادي تونطرينا ولا غادي يدور لاندوي. دونك هاديك الموفمون هاد الموفمون هادي اللي دارها بعدا الرولي كونتاكتور فغادي يجر لنا هذا ولا غيدفعوا للقدام هذا البينيون لونسور. دونك فاللي خصكم تعرفوا هنا فهو كيجي بواحد الموفمون اليكويدال. لحقاش قلنا فهنا كاينه اون رومب اليكويدال. هاد لا رومب اليكويدال الاهميه ديالها هو
هاد البينيون لونسور ملي كيبغي يتونغرينا مع لي بينيون ديال الفولوم موتور، فخاصو يجيب واحد الموفمون اليكويدال في نفس الوقت غادي يدور لاندوي، دونك اسيغي لونغرينمون اي فاسيليتي لونغرينمون. دونك حتى دوك لي شونفخان اللي كنا هضرنا عليهم اللي هما هاد لي شونفخان هادو كيفاسيليتيو لينا لونغرينمون. فهذا ما يخص البينيون لونسور. البينيون لونسور اي لو فولون موتور. دونك دابا لو موتور فهو ديمارا، فخاصنا نقطعوا لاليمونطاسيون على هاد لي دو زونغولمون. دونك فهادشي اللي طرانيت هنا. دونك فملي تقطعت لاليمونطاسيون على هذا، فهذا غادي يرجع للبوزيسيون انيسيال ديالو، لحقاش كاين ان غوسو هنا كيدفع نوايو بلونجور. دونك فهاد العلامات هادو اللي كنشوفو هنا راجعين لاماس، فهادو سو سون دي زيكسترا كورون. دونك غادي نزيدو هاد الاضافه هادي. فبالنسبه لابوبين ملي كتكون باركوري بار ان كورون فهي كتكريا الشون مانيتيك. دونك ملي كنقطعو عليها لو كورون، فهي كتعطينا واحد دي زيكسترا كورون ولا دي كورون دو سيلف كيتسماو. دونك فهاد لو كورون كيرجع بواحد لوردر اللي هو كبير. دونك فكيلقى لا ماس كيرجع فيه تفاديا لإتلاف هاد لي كونتاكت، لحقاش لي زيكسترا كورون فهما دونجورو بالنسبه لي كونتاكت كيوندوماجيوهم. دونك فكيرجعوا في لا ماس. دونك غادي ننتقلوا فهاد لي زيليمون هادو اللي سبق لنا اللي ذكرناهم ولا اللي درسناهم، فحتى هما كيتكونترولاو. فغادي نبداو مثلا بلاندوي. فلاندوي غادي نكونترولي لا كونتينيتي مثلا. فغادي نهزو مثلا الملتيمتر نفس البرانسيب الاوم متر، وغادي نعبروا لا ريزيستانس بينه وبين هذا الكوليكتور وهذا مثلا، وغادي نشوفوا لا ريزيستانس ونقارنوها مع لي دوني دو كونستركتور. دونك فكاينه واحد الجهاز كيمكن ايضا من لو كونترول ديال لاندوي اللي هو هذا كيتسمى بان غرونيار. دونك فغادي نشرح دغيا البرانسيب كيفاش نخدموا به، حيت شي داز زعما ما كيخدموش به اصلا. دونك فهو كتكون فيه واحد كان ملي كنخدموه كنحطوا لاندوي هنا في هاد لابارتي هادي هنا. دونك وكنحطوا واحد لام دو سي هنا. فهاد لام دو سي خص غادي نحطوها فوق هنا ديال لاندوي. دونك وغنبدا ندوروه. دونك فما خصهاش تفيبري ملي ندورو دوره كامله، ما خصوش يفيبري. هذا هو لو كونترول اللي كنديروه بهذا الكرونيير هذا. دونك غنكونتروليو اوسي ليزولاسيون. دونك كنحطو واحد من دوك لي بورن ديال الملتيمتر في الكاركاس، و غادي نكونتروليو ليزولاسيون. دونك خصو يعطينا اوفر ليميت لانفيني. دونك ما كايناش علاقه بين لا ماس و لي كوليكتور. دونك ننتقلوا لي زاندكتور بوبيني. فلي زاندكتور بوبيني عندهم علاقه مع من هاد لو بور اللي كيجي من لي كونتاكتور لي بالي. دونك فنحطوا واحد من لي بورن ديال الملتيمتر هنا مثلا، واحد في لي بالي، وخصو يعطينا واحد المقاومه اللي كتكون صغيره جدا. دونك نفس الشيء ليزولاسيون، واحد في هاد البورن، واحد في الكاركاس. دونك رولي كونتاكتور. فالرولي كونتاكتور فيه دو زونغولمون. غادي نكونتروليو كونترول دو كونتينيتي دونغولمون دابيل ou d'attraction. دونك فهنا كنكونتروليو لا كونتينيتي ديال
نونغولمون داتراكسيون، لحقاش البورن 50 مع داك لابور اللي عنده علاقه مع لي زاندكتور بوبيني هو نونغولمون داتراكسيون ولا دابيل، حتى هو كتكون عنده واحد لا ريزيستانس صغيره. دونك نونغولمون دو مانتيان فهو عنده علاقه مع لا ماس ولا بورن 50، فهنا غير ما تافيشاتش. دونك فالبرانسيپ هو كنديرو الاوميتر كنديرو الملتيمتر في لا فونكسيون اوميتر، وكنحطو واحد البورن في لا ماس ولا بورن 50. دونك دابا غنكونو كملنا الحلقه ديالنا. ان شاء الله غادي نشوفو لي شيما الكتريك. دونك غنشوفو الشيما الكتريك في الحلقه المقبله ديال circuit de ventilation, schéma électrique de circuit de signalisation et éclairage, ديال feu de stop et recul, وديال الكلينيوطون et détresse. هاد لي شيما هادو غنشوفوهم ان شاء الله sous forme de فيديو. دونك فانا صايبت هاد لي ماكيت هادو دونك باش نديرو شويه ديال لا براتيك. دونك والقاكم في الحلقه المقبله، وكنتمنى تكونوا استفدتوا في هاد الحلقات اللي دازو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.